يلا ها انتي امتي يلا نعسي. ياك ما خاصكم شي حاجه، ياك ما بغيتي دابا شي حاجه؟ لا ماما ما بغا والو. صافي ماما انت هما هادو شكون بشوي عليكم ماما راني صور صافي اختي غطيناهم غطي خالتك غطيناهم يلا اي مش غطيني شفتك والله ما شفتيني والله دير الصداع ولا تنوض للطواليت دير الصداع وتكبي الماء بالجهد غنقت لك غنقت لك غنصطيهم انت لازمك انت صافي وخليها راه نحسها صافي ليك اختاري غطي راسك يلا تصبحوا على خير تصبحوا على خير حطهم انا في التحت عند خالتك ها انا في التحت غندير عند خوالاتك الاخرين شويه راه انت اللي كدير الصداع دابا يلا صافي صافي هانتي ها المهم ها مابقاش تهز لي يدك دابا نطرشك هانتي ها المخدة غنحطها هنايا اللي بغى المخدة عطيها لي اللي بغى اللي بغى الطواليت راكي عارفه المهم غير فين راهم فين كاين اللي بغى بابي جينيك اللي بغى بابي جينيك راه كاين بابي جينيك لتحت راح تدلي السكر لتحت تحت لافابون حطيت بابي جينيك لتسالا يلا انا غنمشي عند خوالاتك اللي كاينين في التحت راه غنعسو في التحت غنسمعهم في التحت ياك اللي بغا اللي مازال غيبغيو صندارات الميكرا كاينين هنا في الطرف خليتي يمشي بسرعه اخرين الا بغيت نمشيو ديال لوطو راه هما تما صافي صافي لوطو راكي عارفه فين كاين وصافي صافي يلا صافي يلا صافي على خير شنو ديريك حطي راسك يلا صافي على خير عندك يلا جلسك الطور انا بالغد عليا من برا ملوي نطي نطي عرفت وينك مون ديو انسان وي اوه ديما جمع العادي ديالكم هي العادي ديالكم هانتوما هانتي حسنا تزال راه الحسنا راه مسكينه ما فاهمه والو حسنا هانتي دابا هادي سكينه بنت خالي ياك وي انا تريا بنت عندنا ياك علاش حسنا ما عمرش عندنا شي مناسبه ديال العائله ماما راه تلقيت معاها تلقيت غير مع زينب انا ما بقاش عاقل عليها كيفاش كنا شحال هذيك كنا صغار قد باش تلاقينا كنا صغار ديك الساعه حسنا هادي كي غنطلع عليها هادي دابا لا نسيبت بنت خالتي كيف نسيبت بنت خالتي لا بنت دابا بنت خالتي دابا اختها تزوج بها ولد خالتي فوالا هكا ما فهمتيش يا حتى انا ما كنفهم داكشي ديال البنت زدتك الشاطه لا كنا تلاقينا في الصغر كنا تلاقينا ديك النهار في السبوع ديال شي عندهم خوالك خالك واقيلا المهم شي عندهم خوالك عرفتي فاش تلاقينا كنا صغار ديك الساعة عاد بتزوجتي تبارك الله عرفتي درنا في العرس ديالها انا وهادي خربناها عرفتي شدرو ليا في عرسي شوها شخصيا شوها ونهار عرسها طلع عليها راجلها لقاوه بها هرب عليه حيك لا راه ما كانش هارب هذا باش تعرفوا البنات راه ما كانش هارب راه غير كان باغي يدير ليا مفاجاه وصدقوا هادو حصلوا او سميتو وخربقوها عليا حيت زوجها مع بزز مش حنا لا داكشي تقليدي واصلا داكشي التقليدي انا كيعجبني ان والديك هما اللي لقاو لك هذاك الزوج ديالك وصافي يعني ما كاينش ديك ديال تعرفوا بعضياتكم قبل من والو تعرفنا في الخطبه والسلام على سيدنا محمد عرفتي دوك الفيلم دوك الافلام الهنديه البطله فاش كتبغي تهرب هي راجل اللي بغى يهرب داكشي سني الحمد لله حيت عرفوا برك داكشي على الطريقه الشريعه الاسلاميه
اختي انا راه الحمد لله فاش لقيتي بعدا نتشرف نقول لهم لا هكذا نقلب انا لا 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 شوفي الزواج ياتي بعد الحب الحب ياتي بعد الزواج وي حي وضرب الضو سعيد قرصت لا قرصت انت قرصت قرصت قلت لها قرصت عرفت علاش ما كتحس حيت شربت الدواء ديال المرام اللي غادي واش منيت نجي بزاف والله ما كتحس اصلا هي واحد النهار شي بالغلط خشيت فيها فرشيطة عرفتي ما غوميتي تلبست حتى شي رياكسيون والو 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 عرفتي الجلد ديالها ميت ما مسوقاش كتحس حيت غليظة حيت غليظة داك الشيء علاش ايوا صافي البنات انا راه خصني نفيق ان شاء الله باش نعاون العيالات في الفطور والله راه حشومه حشومه انا ما بقيتش بنت بحالكم هكا مازال نضحك ونتبرهش معاكم ايوا صافي الله يلا عندك الحق خصنا نعسو راه بصح راه اليوم عاونت العيالات كاع والله بصح خصنا نعسو راه باش نفيقوا بكري ان شاء الله تصبحوا على خير يلا تصبحوا على خير تصبحوا على خير راه بعقلي دابا راني مزوجه تصبحوا على خير البنات تصبحوا على خير يلا تصبحوا على خير مزيان